راني جيتكم وما جيتكمش بيديا فارغين. حنديروا هاد ال madeleine اللي بزاف بنين واسفنجي ووصفه ناجحة لاصحاب المشاريع اللي حبيتو ديروا projet. عندكم زوج حبات بيض، 100 غرام تاع سكر مبشور تاع ليمون، 150 غرام فرينه، 100 غرام تاع زبدة دايبه، 40 غرام حليب، و paquet تاع la levure chimique ماشي كامل، نخلو منه شوية. نحطوا البيض مع السكر ونخلطوهم غير بال fouet، ما نسحقوش ال batteur، c'est pas la peine. نخلطو مليح البيض حتى شوية يبيض لنا غير بيدكم. اللي عندها يدها توجعها تستعمل pétrin، mais من الاحسن باليد الوصفة خير. نزيدو 40 غرام تاع حليب هكا يكون بارد، ماشي بارد بارد، دافي normal. ونديرو la farine نغربلوها باش ما يهبطوناش دوك الشوائب كيما راكم تشوفوا هكا. ومن بعد نخلط بالعقل بالعقل كيما كتشوفوا انا الصفايه قريب قلبتها لداخل. المهم بعد نديرو هنايا la levure chimique تاعنا. شفتوا بلي ما كملناش كامل paquet، خلو منه شوية. ومن بعد ديروا هذيك الزبدة تكون باردة ودايبه، هنا هي l'astuce. ومن بعد كي تخلطوا كامل خلوه في ال congélateur تاني، هذه هي سر النجاح. خلوه نص ساعة في ال congélateur، هذاك الخليط تاعكم خلوه في ال congélateur ولا زوج سوايع في الفريجيدير، وحده من زوج. ومسحوا هكا les moules ديالكم بالزبده ما يلصقوش. الفرن ديالكم يكون شاعل على 180 درجه. انا شعلت من التحت، ومن بعد كي شفتهم بداو يحمروا شعلت لهم شوية من الفوق. يجوكم بزاف بنان وبزاف يشهو. كاين اللي يحبوهم هكا simple ياكلوهم غير بالمعجون، وكاين اللي راهم يديروهم دوكا مشاريع كيما راكم تشوفوا. هنا جبت pâte à tartiner بال pistache، هاد الكمية عمرت لي كامل هاد ال moule، خرجت لي هاد ال moule. عمرت تاني ب chocolat tartiné. المهم نتوما واش حبيتو، الكمية اللي درتها انايا تخرج لكم 12 حبه. ومن بعد هنايا كيما كنتو تشوفوا دوبت شوكولا درتها في ال moule. ديروا كمية مليحة تاع شوكولا، هنايا شوكولا درت لها شوية pâte à tartiner تاع ال pistache. عمروا مليح ال moule ديالكم بالشوكولا باش يجوكم الحبات شابين. انا درت لكم غير ليكم على جالكم بالشوكولا، في الدار ما يحبوهمش بالشوكولا. وهنايا هذه هي النتيجة، حيجيكم بزاف بنين، واحد البنه on dirait تاع زمان. هاد ال madeleine ماشي كيما الاخر، بزاف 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 بنين. نتمنى تجربوا الوصفة، كي تجربوها خلوا لي تطبيقاتكم وقولوا لي كيفاش جاتكم. ناجحة 100%، surtout لاصحاب المشاريع الا حبيتوا تعتمدوها غير ديروها، يعني هذه هي الوصفة الاصلية. شوفوا هنا بالشوكولا ساعة البيع، ما على باليش نتوما قولوا لي في les commentaires. ماني نقول لكم مع السلامة.